السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم اخبار المشاهير مع كريمة. محمد ترك طليق دنيا باطمة قرر انه يعلن بشكل حصري على واحد الخبر سعيد اللي غادي يفرح جمهور دنيا باطمة وكذلك العائلة ديالها سواء الكبيرة او الصغيرة. فكيقول على انه وصلوا واحد الخبر سعيد من المغرب اللي هو واخيرا وكما كان منتظر وغير متوقع في نفس الوقت ان دنيا باطمة قدرت تحصل على العفو الملكي ومن دابا 12 يوم غادي تخرج. فهو كيهضر والمتابعين ديالو كيكتبوا لي بانك توحشتيها، قال لهم انا ما توحشتهاش ولكن نتوما توحشتوها وقريبا غادي تشوفوها. فكنتمنى انكم تبلغوا هذا الخبر السعيد للعائلة ديالها، وكنتمنى انها فاش تخرج تعيش حياتها وتبعد على المشاكل واي حاجة اللي ممكن تضرها وتضر بنياتها. وحتى حنا كذلك كنتمناو من دنيا باطمة الا خرجات تستافد من هاد التجربة وتعيش حياتها وتبعد على دائرة السوء اللي وقعوها في المحظور وخلاوها تعيش واحد التجربة اللي هي ما سهلاش، وما كنتمناو هاد التجربة لحتى شي واحد. والحمد لله انها قريبا غادي ترجع لوليداتها، فالله يدير ليها شي تاويل ديال الخير والله يفرجها على كل مهموم والله يجعلها اخر الاحزان. بسلام عليكم، على امان نتلاقى بكم في فيديو جديد. تحياتي للجميع.